الله يا جماعة جاي لكم بحلقة جديدة من سكاي بلوك. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا بخير وما في كورونا. والله يا جماعة عملت اشياء خلف الكواليس، يمكن كانت خلف الكواليس مو ذاكر. اعطوني الأشجار. هلا بقدر أزرع أشجار. أنا أنا معي bone meal، في بقلب الصندوق bone meal؟ لا ما في. يمكن بالصناديق التانية بالجزر التانية في bone meal، أنا ذاكر حطيت بقلبهم bone meal. واحدة واحدة اثنين، نرجع ورا، واحدة اثنين ثلاثة وأربعة. قلت لكم bone meal bone meal مثل ما قلت لكم. خلاص انا رح شيل الانترنت هلا كرمال ما يكون انه دعايات. يلا دعاية سوداء. هلا بتطلع لي باخر دعاية، بيطلع لي الشي. ها فصل إيه؟ هلا قولوا bye للدعايات وال bone meal. اهلا وسهلا بال bone meal، اهلا واهلا وسهلا، السلام عليكم. هلا بدي okay لسه فضل معي واحد. اوه oopsie ثانية، لا ما oopsie، فينا نجيب ورود شوي، وردة بس، وردة إذا بتريدوا. وحدة وبجيب بجيب. طيب حيروح، بدي يروحوا علي. حأزرع شجرتي هون، لا هون هون هون. okay نجيب ال dirt دي، تي وحدة، تي وحدة، نجيبها، نجيب هيدي وجهيدي وهيدي وهيدي وهيدي. حلو. What the fuck؟ اخ هلا بنجيب ال bone meal نحطه هون. شوف ال skyblock تاعتي رهيبة. شوفوا مساحة يعني ماني حاسس بشي. هوب اجمالي حاسس انه بالاخر يعني حوقع. ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. okay والله بعيد الشكل. ليه بعدتانو؟ او والله لازم بعدها اصلا. اصلا الجزيرة لازم تكون ابعد كمان، فيعني بالنسبة لهلا قريبة بس يعني. okay 6 دقايق انا صار لي، لو اكتر من 6 دقايق ببقى، قصدي اكتر من 13 دقيقة ببقى روح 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 روح. منيح يا جماعة، طلعنا. طلع ال villager، طلع الصندوق. الصندوق في اشياء حلوة، ما كتير حلوة يعني، بس okay في اشياء يعني. بنروح لهونيك تشفيت، بنروح مشي، حروح مشي. رح ضل مطلع بالارض. لا لا شكرا، لا شكرا. ضل مطلع بالارض، بعدين بشفت، بعد شوي بشفت. okay بدي بالاخر او بالكم شو ولا تشفيت. خلينا نركض ونتسلى ونلعب ونتعب. بوم. لا فكرت حمص فوقهم. 7 دقايق. لازم نتوقد كل الوقت، لازم نتوقد الوقت وإلا ما بتتنزل. يلا لا شوف. نفسي خليها هيدي خشب، بس صعبة شوية، صعبة. بقدر يا جماعة خلي هيدي خشب؟ حقدر صلحها، في هونيك لافا وهيك اشياء، فرح اقدر صلحها. بكسر ال obsidian وبشيله. دي حلو، رهيب. شو هلا؟ ها هلا بعري حتى تكسر. هي اصلا بالمي فتحترق خشبيتي. wow حلو كتير block صار، يعني احس اني اسافر لجزيرة تانية. ها مدمج حالي هيك، نفسي دمج حالي يا جماعة. okay حلو. بتمنى ما يجوا على مكاني. هاي انتو يا ويلكم اذا بتهجموا والله، اذا بتيجوا علي، اذا شكلهم باقي القرويين انتحروا. okay اذا بتيجي على مكاني والله لا خليك تنتحر مثل هيدوليك القرويين. طلع بام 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 بام. حلوة. شو اللي حعمل فيزان؟ مفكر حطوا يا جماعة بحطوا تحت الشجرة. طلعوا الذكاء، بحطوا تحت الشجرة لهيدا، بعدين بصير بشي، لا هيدا بحطوه بشيله، بحطوه بشيله لحديت يصير عندي كتير dirt عادي. كل مرة بزرع أشجار كتير، فهذا الشي رائع منيح يعني مفيد. يي وين إذا بيجوا. و 13 دقيقة. هيدي نهاية الحلقة يا جماعة، وسلام.